السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الفيديو ديالنا راح يكون بالطابع comme si podcast. الموضوع ديالنا حيكون على واحد النقطة ولا حاله ولا اللي يطيح فيها بزاف les vidéographes ولا les photographes. النقطة هذه ولا السؤال هذا اللي هو تاش لازم ولا نقدر نابغريدي في ال matériel ديالي؟ est-ce que لازم دوكا نابغريدي ال boîtier تاعي، الكاميرا ديالي، ولا لا؟ لا ماشي دوكا، مازال لازم نوصل لواحد المرحلة باش نابغريدي في ال matériel ديالي. كاين بزاف اللي يطيحوا وين عندهم هذيك تاع يحبوا بزاف ال matériel، يحبوا بزاف يتيستيو، يحبوا جديد. كما راكم تشوفوا باللي كل بالك كل شهرين 3 شهور او كاين جديد، مايك جديد، كاين كاميرا جديده، كل يوم كاين جديد. كان تروح تتبع في جديد، واش راح تطيح في واحد الحاله؟ دراهمك يدخلوا، بالك راك تخدم، معليش نقولوا راك تخدم الله يبارك، تدخل دراهم، تلقى دراهمك باللي كامل راك تحطهم في ال matériel. كي تروح تشوف بالك كان يسقسيك صاحبك ولا ما عنديش دراهم، تقول ما عنديش. mais خو راك تخدم، راك هكذا، يشوفك خدمت projet هذا، خدمت هذا، mais ما عندكش دراهم. علاش؟ parce que دراهمك كامل راهم يروحوا في ال matériel. هي ماهيش غلطه كبيرة parce que راهي investissement، راك خير من هذاك الانسان اللي دراهمو كامل يروح ياكلهم في عفسه واحدة اخرى، في الماكلة ولا je sais pas هكذاك. انت دراهمك مازالهم، قولوا راك شريت مايك هذا، مازالهم في قيمة هذاك ال mic. ال mic هذاك إذا بقى في السوق بقيمته، زعما هذا 3 مليون ولا 4 مليون، مازالو ب 4 مليون. كي تعاود تبيعو، إذا ما يوتيليزيتوش شنو، قادر تبيعو 4 مليون، قادر تبيعو قل بشوية، parce que ال matériel الحمد لله شغل ال matériel ديالنا ما ينقصش القيمة ديالو في السوق بزاف. alors في الجزائر ما ينقصش، boîtier يشري ب 3 ملايين، ب 13 مليون، عاود يبيع ب 13 مليون، normal. هي صح investissement، شغل راك تنفيستي في ال matériel تاعك، بصح est-ce que راك تحتاج لهذيك ال investissement؟ est-ce que راهي هذيك ال investissement تستاهل؟ صح راك تستغلها. دوك انايا عندي X-T3، دوك يعطيها لي، pour moi انا هادي par rapport les projets لا يجوني les événements ولا les vidéos spot ولا هي مقنعتني خو، مع l'objectif، lighting مليحه، نعرف كيفاش نوتيليزي ال light تاعي، كيفاش ندير ال setup ديالي، كيفاش نكادري، كيفاش كلش. خاوتي نخرج des résultats اللي par rapport لل client ولا par rapport حاجة شابه الحمد لله. شغل انا بالنسبة للسوق تاعي انا الكاميرا هذه راهي مكفيه موفيه. mais كان زعما نقولوا باللي جاتني client، جاني client لي دوموندي FX3، déjà يدوموندي qualité هكذا، ما على باليش، l'essentiel اللي شرط لك، بصح بالنسبة لهذاك الشروط اللي يعطيهم لك راهو يوفي، تسمى côté دراهم راهو عطالك حق هذوك الشروط. اذا كان client تاع projet واحد ما على بالكش est-ce que راح يولي لك ولا je sais pas، تسمى كنت راح تخدم هذاك ال projet. انا بالنسبة لي نروح نكري ولا نروح ندبر انا هذاك ال boîtier ونروح نخدم له به، نعطي له ال projet تاعو، ندي دراهمي والسلام عليكم. mais ما نروحش نشريها على جال هذاك ال projet واحد ومن بعد تولي نعاود نولي نخدم des projets اللي قيس شغل boîtier تاع X-T3 تكفيه هذوك les projets. شغل جبت FX3 mais راني نخدم des projets تاع 3 ملايين، 4 مليون، 6 مليون. انا علاش نروح نجيب boîtier اللي يسوى بالك فوق 50 مليون وانايا اسمك باش نرد دراهمي لازم مده كبيرة كبيرة كبيره؟ انايا كي جاني projet واحد نولي حاسس روحي شغل تولي comme si راك مبلوكي دراهمك. mais كان نروحو في حاله وين يكون عندك des projets بزاف، يجوك des projets بزاف، تماك تستاهل. راهم يجوني des projets بزاف لي يدومونديو هذيك qualité وين لازم نابغريدي. وين طحت لهنا السوق تاعك لزم عليك انك تابغريدي ولا ال matériel تاعك ولا هو اللي يبلوكيك. شوف انا كان X3، X-T3 ولا X-T4 كما راني نصور بها، ماهوش كاين problème، ماهوش عندي problème. انا كي يجيني projet نقدر نعطيلو واش راهو دوموندي غير بهادو deux caméras، الحمد لله normal. mais كان نوصل وين يجوني des projets ولا نبدا نخدم des projets اخرين وين نحس ال X-T3 باك ماهيش تساعدني، بالك qualité اللي تمدها لي بالك تسخن، بالك فيها عفسه، l'essentiel تولي كاينه عفسه تبلوكيني. هذه كي نهضروا في boîtier. كي نهضروا في light، ال light la puissance ديالو ما تساعدنيش، قليله، parce que راني نصور برا ماهوش يبان ضو تاعها، تسمى لازم تجيب light اللي تكون puissant. l'essentiel وين وصلت السوق راهو يدوموندي عفسه وانا باش رياليزيها يا ال matériel تاعي راهو يبلوكيني. لهنا وين لازم عليك وين تابغريدي، بصح تابغريدي قي السوق. كي نولوا بهذه العقلية نمشوا بهذه العقليه، الحاجة الاولى تولي تعرف كيفاش تمشي دراهمك، تولي تقدر تخلي دراهمك، parce que كان نروح نشوفوا دراهم تاع projet واحد normalement يتقسموا على ثلاثه. تسمى كان لهنا تولي تحب تابغريدي à l'aise، اما عندك دراهمك، دراهمك يوليو باينين، تولي ماشي راك تمشي. مور l'upgrade لو يصرى في les produits en général ولا في les caméras ولا. تما انت تولي نتايا اللي تمشي روحك، ماشي هما اللي هم يمشوا فيك، parce que كان تولي غير تشري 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 تشري، يولي trend، comme si trend، الناس كامل تهضر على كاميرا، انت تقول لازم نروح نشريها، لهنا هما يمشوا فيك. mais انت تولي تمشي على حسب السوق، راك خدمة خدمه، ما راكش هاوي، الا اذا كنت هاوي. في نقطة اذا كنت هاوي، يعني انسان تشري كاميرا هكذاك برك باش نخرج نصور، انا نحب انا نصور، ماشي خدمة ولا. لهنا شري كما تحب، عندك budget تقدر تشري كاميرا تاع 100 مليون، روح شري كاميرا تاع 100 مليون، عجباتك روح شريها، راك حر. بصح اذا كنت خدام، يعني راك حاب تكون تولي professionnel في هذا ال domaine، لهنا واش نقول لك؟ non، ما تقدرش تشري واش راك حاب برك، لازم تدرس الحالة تاعك في الاول، est-ce que تستاهل انك تشري هذاك ال product ولا ما تستاهلش، ولا تاجل شراء هذاك ال product ولا ما تشريش كامل قادر. تماك هذه ان شاء الله نكون راني répondيت لكم على السؤال هذا. اذا كان عندكم راي اخر في هذا الموضوع، خلوا لي راي تاعكم في les commentaires، وان شاء الله نعاود ن répondi لكم كامل. اذا كان كاش commentaire ولا شباب، نعاود نديرو عليه فيديو. هذه هي، السلام عليكم، coupez.